على تفجيرات الجزائر. فرنسا تركت بصمة إشعاعية لا تمحى في قلب الصحراء، ولا بد من إجراءات ملموسة تعنون الشروق وتضيف المعلومات الأساسية للتجارب والنفايات المدفونة في الرمال لا تزال غير متوفرة. وبالبنط العريض كتبت أو عنونت شروق اليوم: التراويح علامة كاملة للمصلين، بكاء وعناق بعد العودة إلى المساجد في رمضان، المسنون في الصدارة والأطفال الغائب الأكبر. نعم. وعناوين متفرقة أخرى من شاكلة 3600 مليار ذهبت في رحلات البرلمانيين وعمال بريد الجزائر يتلقون منحة تحفيزية. في التفاصيل كتبت يومية الشروق: كخطوة لتهدئة الخلافات مع الجزائر، نواب فرنسيون يطالبون ماكرون بكشف خرائط النفايات النووية. وفصلت الجريدة: دعا 9 نواب في الجمعية الفرنسية مجلس النواب الرئيس إيمانويل ماكرون لنشر بيانات وخرائط المناطق التي تتواجد فيها النفايات الناتجة عن التجارب النووية التي أجرتها فرنسا خلال ستينيات القرن الماضي في الصحراء الجزائرية. وخاطب النواب في رسالتهم الرئيس الفرنسي بالقول: الآن لديك الفرصة لدفع إجراءات ملموسة لصالح المدنيين والبيئة التي لا تزال تتأثر بالنفايات النووية التي دفنتها فرنسا في رمال الصحراء. وقالوا إنه كان من المقرر أن تسجل الدورة الخامسة للجنة الحكومة الجزائرية الفرنسية رفيعة المستوى التي كان من المقرر عقدها في 11 أبريل في سياق تهدئة الخلافات التاريخية بين فرنسا والجزائر. في خبر آخر كتبت يومية الشروق: موفدون لا يتقنون اللغات وغير ملمين بالملفات المطروحة. 3600 مليار ذهبت في مهام ورحلات البرلمانيين إلى الخارج. وفصلت الزميلة إيمان كيموش في مقالها: عادلت تكاليف اشتراكات الجزائر في الهيئات الدولية والمشاركة في النشاطات بالخارج، والتي شملت نواب غرفتي البرلمان، المجلس الشعبي الوطني ومجلس الأمة والمجتمع المدني، 3600 مليار سنتيم بين سنوات 2018 و2021، أي خلال 4 سنوات. وخضعت اختبارات النواب المعنيين وأعضاء مجلس الأمة الذين يتم انتقاؤهم لتمثيل الجزائر في مثل هذه المحافل والمنظمات للانتقاد، خاصة وأن عددا كبيرا منهم لا يتقن اللغات ولا يلم بالملفات التي يوفد للتدخل حولها، كما أن بعضهم لم يقدم أي إضافة لتمثيل الدبلوماسية الخارجية ولا للترويج للمنتج الجزائري والسياحة الوطنية، وفقا لتصريحات نواب أعضاء بمنظمات دولية للشروق. في خبر آخر كتبت يومية الشروق: لا جديد في ملفات العمرة ولا ننكر ضعف الخدمات الفندقية. المدير العام للسياحة بالوزارة موسى بن ثامر. وأجاب المدير العام للسياحة بالوزارة موسى بن ثامر في حوار أجراه معه الزميل عبد القادر سكية وصوره جعفر سعادة. أجاب على عدد من الأسئلة التي يستعرض فيها الآثار السلبية التي خلفتها جائحة كورونا على القطاع، والإجراءات التي اتخذتها السلطات للتخفيف من تأثيرها، والمشاريع الضخمة التي اعتمدتها الوزارة. في خبر آخر كتبت يومية الشروق: صلاة الفجر تحولت إلى جمعة والتراويح أغلقت الشوارع، إقبال كبير على المساجد والعلامة الكاملة للإجراءات الصحية. وفصلت الجريدة: شهدت الأيام الأولى من الشهر الفضيل إقبالا كبيرا للجزائريين على المساجد، حيث باتت فريضة الفجر تنافس صلاة الجمعة من حيث جموع المصلين. واكتسح رواد التراويح الشوارع والطرقات، وكان لهذه الشعيرة هذا العام
طعم واشتياق خاص بعد منعها العام الماضي. يومية الخبر عنونت صدر صفحاتها: العودة إلى الحجر المنزلي غير مستبعدة. نعم. وبالبنط العريض بعد لقاءات جمعت مسؤولين أتراكا وأعضاء في حركة رشاد، العلاقات الجزائرية التركية على المحك. الاجتماعات عقدت في مدينتي اسطنبول وأنطاليا التركيتين. انتخابات رئاسة الفاف اليوم، الاختيار بين عمارة وشرف الدين، وعناوين متفرقة أخرى لعل أبرزها المشاركة الجزائرية لها وزن في المحافل الدولية. في تفاصيل الخبر المعنون: الحكومة تدرس تعديلات على نشطاء وكلاء المركبات الجديدة. نشرت يومية الخبر على موقعها الإلكتروني: درست الحكومة خلال اجتماعها أمس الأربعاء برئاسة الوزير الأول عبد العزيز جراد مشروع مرسوم تنفيذي يعدل ويتمم المرسوم التنفيذي رقم 20227 المؤرخ في 19 أوت 2020، والذي يحدد شروط وكيفية ممارسة نشاط وكلاء المركبات الجديدة. ووفقا لبيان لمصالح الوزير الأول، فإن التعديلات التي تضمنها مشروع النص تهدف إلى تبسيط وانسجام شروط القابلية بغرض التشجيع على المنافسة والشفافية من خلال تخفيف الإجراءات الإدارية المطلوبة للحصول على الاعتماد الخاص لممارسة هذا النشاط. يومية البلاد عنونت صدر صفحاتها وكتبت بالبنط العريض: الصحراء الغربية تفتح باب الجحيم على ماكرون، فضيحة حزب الرئيس تلاحق الحكومة الفرنسية. باريس في مواجهة الاتهامات بزعزعة استقرار المنطقة. وبالبنط العريض: الإضراب المفاجئ أثار سخط المواطنين، مراكز البريد مغلقة لليوم الثاني. والمديرية العامة المديرية العامة تسارع لصب الشطر الأول من المنحة التحفيزية. وبعناوين متفرقة أخرى: من شاكلة كميات إضافية من البودرة لإنهاء أزمة أكياس الحليب. في التفاصيل كتبت يومية البلاد: عديد الأسر المحتاجة لم تستفد منها لأسباب مجهولة، منحة رمضان تتحول إلى محنة. وفصلت الجريدة: عرفت العديد من بلدية الوطن خروج مواطنين إلى الشارع والاحتجاج أمام مقرات البلديات على خلفية إقصائهم من منحة المليون المخصصة للفئات المعوزة في شهر رمضان، لتتحول هذه المنحة إلى محنة لشريحة معتبرة من الزوالية، والذين عبروا عن سخطهم من هذا الإقصاء، معبرين عن حالة اليأس والتذمر والاستياء جراء التسيير الأعرج لهذا الملف، خاصة أن عملية الإقصاء هذا الموسم مست الفقراء والمعدومين الذين كانوا ينتظرون هذه المنحة بفارغ الصبر قبل أن يصطدموا بإقصائهم من قوائم المستفيدين. يومية الشعب عنونت صدر صفحاتها وكتبت بالبنط العريض: الرئيس تبون يؤكد على مزيد من اليقظة الصحية، عبر عن ارتياحه لأجواء الشهر الفضيل هذه السنة. الفرنسيون حاولوا سرقة الفضاء بسرقة الأسطورة. وبالبنط العريض وبالأحمر: الجزائريون يستعيدون أجواء رمضان ما قبل الجائحة. وعناوين متفرقة أخرى: من شاكلة الإمام عبد الحميد بمناسبة يوم العلم مقال بعنوان: الإمام عبد الحميد بن باديس بين الإصلاح والنهضة، وفي الحدث تنقل بين الولايات لسحب الأموال رغم مشقة الصيام. في التفاصيل كتبت يومية الشعب: رهان استكمال السنة الدراسية ينجح، الأساتذة أمام تحدي كورونا وضيق الوقت، تقليص الحجم الساعي ب30%.
وفصلت الجريدة: نجحت الأسرة التربوية وعلى رأسها أساتذة الأطوار الثلاثة في مواصلة الموسم الدراسي بالرغم من الصعوبات التي عاشتها في بداية الوباء، غير أن تغيير المخططات الاستثنائية التي فرضتها الجائحة وشهر رمضان وما تبعه من تقليص الحجم الساعي ب30% يجعل الأساتذة أمام تحدي استكمال البرامج الدراسية. وفصلت الجريدة: أجمع مختصون في الشأن التربوي أن السنة الدراسية استثنائية بكل المقاييس، فبالرغم من جهود الوزارة تكييف المخططات الاستثنائية بما يتوافق والحجم الساعي المخصص للدراسة في الشهر الكريم وتكييف مخططات التعلم والتدرجات حسب الزمن البيداغوجي المتاح، إلا أن الأساتذة وجدوا أنفسهم أمام تحدي كورونا، الصيام وإتمام المقرر الدراسي في ظرف وجيز. يومية الحوار عنونت صدر صفحاتها: الأسواق التضامنية ستستمر طيلة العام، وزيرة التضامن تكشف، وبالبنط العريض: من يقف وراء ندرة الحليب؟ تتساءل يومية الحوار وتكتب عناوين: طوابير المواطنين مستمرة في أولى أيام رمضان، وعناوين متفرقة: 10 مصالح أمن ولائية تدخل حيز الخدمة. وسعيدة بن حبيلس تقول: عملنا التضامني لم ينقطع، وبخصوص المذابح العشوائية خطر يتربص بالمستهلك الجزائري. في التفاصيل كتبت الحوار أو تساءلت: من يقف وراء ندرة الحليب؟ وكتبت: مع بداية الأسبوع الأول من الشهر الكريم تطرح مجددا على الساحة الاستهلاكية مشكلة أزمة كيس الحليب في المحلات التجارية في العديد من الولايات والمناطق خاصة بالعاصمة، وهي المسألة التي ولدت استياء كبيرا لدى المواطنين الذين أضناهم البحث في عن هذه المادة الحيوية التي يكثر عليها الطلب خاصة في شهر رمضان الكريم. وأرجع الفاعلون في مجال شعبة الحليب للحوار نقص الحليب إلى سوء الإمدادات والتذبذب الذي حدث في توزيع هذه المادة على الفضاءات التجارية مما خلق الندرة فيها، وإلى سوء تسيير الملبنات مما أدى إلى غياب كيس الحليب في المحلات التجارية. مشاهدينا، هذه أبرز العناوين.